بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله في أولى حلقات هذه الدورة العلمية المباركة، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يعلمنا وإياكم ما ينفعنا، وأن ينفعنا بما علمنا، وأن يجعل ما علمناه حجة لنا لا حجة علينا. أولى هذه الحلقات أو اللقاءات في شرح كتاب دليل الطالب، وكما ذكر الشيخ كتاب دليل الطالب سيستمر في الدورة العلمية حتى يشرح كاملا من أول كتاب الطهارة إلى آخره. وكتاب دليل الطالب لنيل المآرب هو في المذهب الحنبلي، ومؤلفه هو الشيخ مرعي ابن يوسف ابن أبي بكر ابن أحمد الكرمي، نسبة إلى طور كرم في فلسطين. ما ذكرت المصادر سنة ولادة الشيخ، لكن ذكروا أنه إماما في الفقه ومحدثا ومن كبار علماء الحنابلة بمصر. جزاك الله خير. وقال عنه الغزي في كتابه النعت الأكمل لأصحاب الإمام أحمد بن حنبل، قال هو شيخ مشايخ الإسلام، وأحد العلماء المحققين الأعلام، وأوحد عصره وأوانه، ووحيد دهره وزمانه، صاحب التآليف العديدة والفوائد الفريدة والتحريرات المفيدة، خاتمة أعيان العلماء المتأخرين. ما ذكر عنه في رحلاته إلا رحلة واحدة إلى القاهرة، ومن هذه الرحلة ظهرت إمامته ونشاطه العلمي وإجازة شيوخه بالتدريس، وتصدر التدريس في ذلك الوقت في الجامع الأزهر، وله تصانيف كثيرة بعضها لم يطبع، منها هذا المؤلف المبارك، وقد توفي رحمه الله في مصر في شهر ربيع الثاني سنة 1033. وسنبدأ بإذن الله في شرح هذا الكتاب من أول، كما ذكرنا، من أول كتاب الطهارة حتى نختم في هذا اللقاء، ثم بإذن الله في اللقاءات القادمة يستأنف شرح بقية الكتاب حتى يتم بإذن الله عن آخره. ونبدأ على بركة الله في كتاب الطهارة. في حد يقرأ؟ تفضل يا شيخ. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا ونبينا محمد عليه وعلى آله وأصحابه أفضل الصلاة وأتم التسليم. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين، آمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. قال العبد الفقير إلى الله تعالى مرعي ابن يوسف الحنبلي المقدسي: الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، مالك يوم الدين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، المبين لأحكام شرائع الدين، الفائز بمنتهى الإرادات من ربه، فمن تمسك بشريعته فهو من الفائزين. صلى الله وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين، وعلى آل كل وصحبه أجمعين. وبعد، فهذا مختصر في الفقه على المذهب الأحمد، مذهب الإمام أحمد، بالغت في إيضاحه رجاء الغفران، وبينت فيه الأحكام أحسن بيان، لم أذكر فيه إلا ما جزم بصحته أهل التصحيح والعرفان، وعليه الفتوى فيما بين أهل الترجيح والإتقان، وسميته بدليل الطالب لنيل المطالب. والله أسأل أن ينفع به من اشتغل به، وأن يرحمني والمسلمين إنه أرحم الراحمين. هذه المقدمة التي ذكرها المصنف رحمه الله. قال: بسم الله الرحمن الرحيم. فابتدأ المصنف كتابه بالبسملة،
اقتداء بالكتاب العزيز وعملا بحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل أمر ذي بال لا يبدأ فيه ببسم الله الرحمن الرحيم فهو أبتر. وهذا الحديث رواه الشبلي في طبقات الشافعية، والمقصود بقوله أبتر أي ناقص البركة. قال: والله، وهذا علم على ذاته سبحانه الواجب الوجود المستحق لجميع المحامد، وهذا الاسم لم يتسمى به أحد، حتى من ادعى الألوهية مثل فرعون لعنه الله لم يتسمى بهذا الاسم. وهذا من خصائص هذا الاسم، قال: أنا ربكم الأعلى، لكن ما قال أنا الله، وما تجرأ أحد أن يتسمى بذلك، وهذا يدل على خصيصته سبحانه بهذا الاسم. قال: الرحمن الرحيم، وهذان وصفان لله تعالى مشتقان من الرحمة، ومعنى الرحمن المفيض لجلائل النعم، والرحيم المفيض لدقائقها. قال: الحمد لله أي الوصف بالجميل الاختياري على قصد التعظيم والتبجيل، وذلك ثابت لله سبحانه وتعالى. والحمد عرفا فعل ينبئ عن تعظيم المنعم، من حيث إنه منعم على الحامد أو غيره. رب العالمين أي مالك جميع الخلق من الإنس والجن والملائكة والدواب وغيرهم، وكل ما كان خالق له سبحانه فهو قد رباه بخلقه ونعمه. قال: عالم يقال عالم الإنس وعالم الجن إلى غير ذلك، وهو من العلامة لأنه علامة على موجده سبحانه وتعالى. وحديث كل أمر ذي بال لا يبدأ فيه بالحمد لله فهو أقطع، وفي رواية بحمد الله، وفي رواية بالحمد، وفي رواية فهو أجذم. وهذا الحديث رواه ابن ماجه وأبو داود. قال: وأشهد أي أعلم أن لا إله إلا الله، أي معبود بحق في الوجود إلا الله سبحانه وتعالى في ذاته وصفاته وأفعاله. قال: مالك يوم الدين أي يوم الجزاء، وهو يوم القيامة، وخص بالذكر لأنه لا ملك ظاهر لأحد إلا لله سبحانه وتعالى. وقد جاء في الحديث أنه سبحانه يطوي السماوات ويضعهن على أصبع، ويطوي الأرض ويضعهن على أصبع، ثم يهزهن ويقول: أنا الملك، أين الجبارون، أين المتكبرون؟ فلا يجيب أحد، فيجيب نفسه بنفسه ويقول: لله الواحد القهار سبحانه. قال: وأشهد أي أعلم أن محمدًا، وسمي بهذا الاسم لكثرة خصاله الحميدة. قال حسان: وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد. قال: عبده أي ليس أشرف من ذكر العبودية، أعظم مقام هو مقام العبودية. لذلك لما جاء ذكر قصة الإسراء والمعراج، وهي أعظم قصة، افتتحها الله وقال: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، فذكر العبودية وهي أشرف المقامات. قال: رسوله أي رسوله إلى الخلق أجمعين، والرسول هو من أوحي إليه بشرع وأمر بتبليغه. قال: المبين الموضح أي لأحكام شرائع الدين من الحلال والحرام والمكروه والمباح والمندوب. قال: وواجب أي بأقواله وأفعاله وتقريراته. والدين هنا المقصود به الإسلام. قال تعالى:
ورضيت لكم الإسلام دينا. وقال صلى الله عليه وسلم في حديث جبريل الطويل في الصحيحين قال: هذا جبريل أتاكم يعلمكم أمر دينكم. قال: الفائز بمنتهى الإرادات من ربه، أي من النظر إلى ربه بعيني رأسه الشريف والشفاعة العظمى وغيرهما مما لا يحصى صلى الله عليه وسلم. قال: فمن تمسك بشريعته، أي من اتبع أوامره واجتنب نواهيه. قال: فهو الفائز، أي فائز في الدنيا وفائز في الآخرة. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. صلى الله عليه وسلم. والصلاة هنا من الله المقصود بها الرحمة، ومن الملائكة الاستغفار، ومن غيرهم التضرع والدعاء. وتستحب الصلاة عليه لقوله صلى الله عليه وسلم: أكثروا من الصلاة عليه، ولقوله صلى الله عليه وسلم: البخيل من ذكرت عنده ولم يصل علي صلى الله عليه وسلم. وقال صلى الله عليه وسلم: رغم أنف من ذكرت عنده فلم يصل علي. وقال بوجوب الصلاة عليه صلى الله عليه وسلم: كلما ذكر اسمه جماعة من أهل العلم قالوا بوجوب الصلاة عليه، منهم ابن بطة الحنبلي رحمه الله، والحليمي من الشافعية، واللخمي من المالكية، والطحاوي من الحنفية، قالوا بوجوب الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم إذا ذكر، ومن لم يصل عليه فهو آثم. قال: وعلى جميع الأنبياء والمرسلين، أي عدد ما كان وعدد ما هو كائن في علم الله تعالى إلى يوم الدين. قال: وعلى آل كل، أي من جميع الأنبياء والمرسلين. قال: وصحبه. نقل الخطيب عن الإمام أحمد رحمه الله قال: أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من صحبه سنة أو شهرا أو يوما أو ساعة أو رآه، فهؤلاء كلهم من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهذا مذهب أهل الحديث. قال: أجمعين، تأكيد للآل والصحب. قال: بعد هذه يؤتى بها للانتقال من أسلوب إلى آخر، ويقال أن أول من قال أما بعد هو أكثم ابن صيفي. قال: فهذا، أي هذا إشارة إلى ما استحضره في ذهنه. قال: مختصر، أي كتاب مختصر اللفظ تام المعنى. في الفقه لغة هو الفهم، واصطلاحا معرفة الأحكام الشرعية الفرعية من أدلتها التفصيلية. قال: على المذهب الأحمد، أي المذهب المرضي. المذهب في اللغة هو الطريق، فيقال ذهب مذهبا وذهابا وذهوبا، وجمع المذهب مذاهب. قال: الإمام أحمد، وهو إمام مذهب الحنابلة، وهو إمام أهل السنة، الإمام أحمد ابن محمد ابن حنبل الشيباني. والإمام أحمد نصر الله به السنة في يوم المحنة، لذلك يقال أن الله نصر الإسلام بأبي بكر في يوم الردة، وبأحمد في يوم المحنة، والمقصود بها فتنة خلق القرآن. قال: بالغت في إيضاحه رجاء الغفران، أي من الله تعالى، وبينت فيه الأحكام جمع حكم، والحكم هو خطاب الله تعالى المتعلق بأفعال المكلفين بالاقتضاء أو التخيير أو الوضع. قال: أحسن بيان لم أذكر فيه، يقصد به هذا الكتاب. قال: إلا ما جزم بصحته أهل التصحيح والعرفان من أئمة المذهب، منهم العلامة القاضي
علاء الدين المرداوي، والمرداوي هو صاحب الإنصاف في معرفة الراجح من الخلاف وتصحيح الفروع. قال: وعليه الفتوى فيما بين أهل الترجيح، يقصد من أئمة المذهب الحنبلي. قال: وسميته بدليل الطالب لنيل المطالب، والله أسأل أي لا أسأل غيره أن ينفع به كل من اشتغل به، والله أسأل أن يرحمني والمسلمين إنه أرحم الراحمين. تفضل يا شيخ. أحسن الله إليكم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: كتاب الطهارة، وهي رفع الحدث وزوال الخبث. وأقسام الماء ثلاثة: أحدها طهور وهو الباقي على خلقته يرفع الحدث ويزيل الخبث، وهو 4 أنواع: ماء يحرم استعماله ولا يرفع الحدث ويزيل الخبث وهو ما ليس مباحا، وماء يرفع حدث الأنثى لا الرجل البالغ والخنثى، وهو ما خلت به المرأة المكلفة لطهارة كاملة عن حدث، وماء يكره استعماله مع عدم الاحتياج إليه، وهو ماء بئر بمقبرة، وماء اشتد حره أو برده، أو سخن بنجاسة، أو سخن بمغصوب، أو استعمل في طهارة لم تجب، أو في غسل كافر، أو تغير بملح مائي، أو بما لا يمازجه كتغيره بالعود القماري وقطع الكافور والدهن القماري وقطع الكافور والدهن. ولا يكره ماء زمزم إلا في إزالة الخبث، وماء لا يكره كماء البحر والآبار والعيون والأنهار والحمام والمسخن بالشمس والمتغير بطول المكث أو بالريح من نحو ميتة، أو بما يشق صون الماء عنه كطحلب وورق شجر ما لم يوضع. نعم. بدأ المصنف بكتاب الطهارة، وقوله كتاب أي مكتوب جامع لأحكام المسائل التي تتعلق بالطهارة. وعادة الفقهاء أنهم يبدأون بكتاب الطهارة، لأن آكد أركان الدين بعد الشهادتين الصلاة، ومما يشترط للصلاة من شروط صحة الصلاة الطهارة، فناسب أن يقدم الشرط على المشروط. والطهارة في اللغة هي النزاهة والنظافة عن الأقذار، وفي الاصطلاح أشار لها المصنف، قال: وهي رفع الحدث، أي وهي شرعا، تعريفها شرعا رفع الحدث. ورفع الحدث المقصود به زوال الوصف الحاصل بالبدن المانع من الصلاة والطواف ومس المصحف. والحدث ينقسم إلى قسمين: حدث أصغر وحدث أكبر. فما أوجب الوضوء فهو أصغر، وما أوجب الغسل فهو أكبر. قال: وزوال الخبث أي النجاسة الطارئة على المحل الطاهر. قال المصنف: وأقسام الماء ثلاثة. أقسام الماء باعتبار ما يتنوع إليه في الشرع ثلاثة، لأنه إما أن يجوز به الوضوء أو لا. فالأول هو الطهور، من أقسام الماء الأول هو الطهور. والثاني منها إما أن يجوز شربه أو لا يجوز، وهذا الطاهر. والثالث وهو النجس، وهو الذي لا يجوز أن يتطهر به ولا يجوز أن يشرب. قال: أحدها طهور، والطهور هو الطاهر في نفسه المطهر
لغيره، وهو أي الماء الطهور في الحكم هو الباقي على خلقته. المقصود هو الباقي على خلقته التي خلقه الله عليها مطلقا، نزل من الماء أو نبع من الأرض عذبا أو مالحا باردا أو حارا على خلقته كما هو. فبعض العيون أحيانا حارة فهو على خلقته هو ماء طهور، وأحيانا قد تكون العين باردة نزل من السماء على هيئته ماء طهور. هذا هو الباقي على خلقته التي خلقه الله عليها، أي على الحقيقة التي خلق عليها، عذب أو مالح أو بارد أو حار. قال في الماء الطهور قال يرفع الحدث ويزيل الخبث، أي الماء الطهور هو وحده من أقسام المياه الذي يرفع الحدث، وهذا الذي نص عليه الإمام أحمد. قال ويزيل الخبث، أي أنه يزيل النجاسة الطارئة على المحل الطاهر قبل طلوع هذه النجاسة عليه. هذا السطح طاهر، أتت عليه نجاسة تغير، أزيل بالماء عاد إلى حقيقته الأولى وهي كونه طاهر. لأن نجس العين لا يطهر، الأصل هنا أن هذا طاهر فهذا يطهر بالماء. لكن إذا كان نجاسته عينية مثل أجلكم الله الخنزير، فالخنزير حتى وإن صب عليه الماء ما يطهر لأن نجاسته عينية. لقول الله تعالى في الماء الطهور قال وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به، وقول النبي صلى الله عليه وسلم اللهم طهرني بالماء والثلج والبرد، والحديث رواه مسلم. وقوله صلى الله عليه وسلم في البحر لما سئل قالوا إنا نركب البحر ومعنا القليل من الماء، لأنهم يخشون إن شربوا هذا الماء ما عندهم شيء يتطهرون به، فكيف يصنعون؟ فقال النبي عليه الصلاة والسلام قالوا أفنتوضأ بماء البحر؟ قال هو الطهور ماؤه الحل ميتته، لأن ماء البحر باقي على خلقته التي خلقه الله عليها حتى وإن كان مالحا، لكن ملوحته هذه هي خلقتها التي خلقه الله عليها. والحديث رواه الإمام مالك في الموطأ. قال وهو 4 أنواع، أي الماء الطهور 4 أنواع. أشار المصنف للنوع الأول بقوله ماء، أي هذا الماء الذي يحرم استعماله مطلقا. هذا النوع الأول من أنواع الطهور هو الذي يحرم استعماله مطلقا ولا يرفع الحدث ويزيل الخبث مع حرمة استعماله لإزالة الخبث. قال وهو ما ليس مباحا، الماء طاهر لكنه كان حراما لمعنى خارج عنه، وهو المسروق والمنهوب بخلاف والمغصوب الماء إذا غصب. لكن إذا كان الإناء مغصوب وصب فيه الماء فهذا الماء يجوز استعماله للطهارة ويجوز استعماله في رفع الخبث، ويكون المغصوب هو الإناء الذي وضع فيه، أما الماء فهو ليس مغصوبا فهو مباح استعماله، فالطهارة به صحيحة مع حرمة استعمال الإناء لأن الإناء مغصوب. لقوله صلى الله عليه وسلم في خطبته يوم النحر في منى قال إن دماءكم وأموالكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا، والحديث أخرجه مسلم. ثم قال وماء
يرفع حدث الأنثى. هذا النوع الثاني من أنواع الماء الطهور أشار إليه، وهو الذي يرفع حدث الأنثى للرجل البالغ والخنثى. قال: وهو ما خلت به المرأة المكلفة، حتى ولو كانت هذه المرأة كافرة، بشرط أولا هذا الماء أن تخلو به مرأة، الثاني أن يكون خلوتها بهذا الماء لطهارة كاملة، الثالث أن تكون هذه الطهارة عن حدث، لا إزالة خبث ولا طهر مستحب كالتبرد مثلا أو شيء من ذلك، أو تجديد الوضوء. فهنا لا يباح استعمال هذا الماء. والدليل على ذلك حديث الحكم بن عمرو الغفاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى أن يتوضأ الرجل بفضل طهور المرأة، والحديث أخرجه الإمام أحمد والطيالسي. المراد هنا بالخلوة ألا يشاهدها مميز، المقصود بالخلوة بهذا الماء ألا يشاهدها مميز. وخصت بالخلوة هنا لقول عبد الله ابن سرجس: توضأ أنت ها هنا وهي ها هنا، يعني أنت تتوضأ هنا والمرأة ها هنا، فأما إذا خلت به فلا تقربنه. وهنا لا فرق في هذا الماء بين أن يكون حر أو رقيق، وبين الرجل والمرأة والكافر والمسلم في المشاهدة، في مشاهدة المرأة حال خلوتها. المهم أن يكون مميزا. ويظهر من هذا أن الحكم يتعلق بالماء، بمعنى لو خلت بالتراب للتيمم مثلا فخلوتها بالتراب لا تؤثر، ويجوز للرجل أن يتطهر بهذا التراب الذي خلت به هذه المرأة. قال: طبعا يشترط في الماء أيضا أن يكون أقل من قلتين. لماذا؟ لأن الماء إذا كان أكثر من القلتين لم يحمل الخبث. قال: وما يكره استعماله مع عدم الاحتياج إليه. هنا أشار إلى النوع الثالث من أنواع الماء الطهور، وهو ما يكره استعماله في حق الرجل والمرأة والخنثى. وظاهره أيضا الكراهة في الأكل والشرب والطهارة إذا لم يحتج إليه، لأن الكراهة هنا من طريق الورع، لكن إذا قامت حاجة إلى هذا الماء فإنه يتعين وجوبا استعمال هذا الماء، بمعنى غص بشيء مثلا فنقول يتعين عليه وجوبا أن يستعمل هذا الماء. قال: هذا الماء قال: وهو ماء بئر بمقبرة. ويكره أيضا ما اشتد حره أو برده، أي هذا مثال لهذا النوع، ما اشتد حره وبرده. لماذا؟ لأن الحار أو البارد، تفضل يا شيخ كنت بتجيب، تفضل. صحيح، لأن المقصود من الماء الطهور الطهارة، فالماء البارد أو الماء الحار يعني حرارة شديدة لا يطاق استعمالها، هذا يمنع من الطهارة، فلا يتحقق المقصود عندئذ. قال: أو سخن بنجاسة، فهذا أيضا يكره. لماذا؟ لأنه غالبا لا يسلم هذا الماء من صعود أجزاء لطيفة أثناء التسخين من هذه النجاسة،
وتسقط في هذا الماء. وهذا من الكراهة هنا من باب الورع، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. والحديث أخرجه النسائي والترمذي والحاكم والإمام أحمد. قال: أو سخن بمغصوب، أيضا إذا سخن هذا الماء بمغصوب فإنه يكره. قال: أو استعمل في طهارة لم تجب. إذا استعمل في طهارة واجبة فإنه يكون ماء مستعملا، وينتقل من كونه طهور إلى كونه طاهر، وسيأتي معنا. لكن إذا استعمل في طهارة لم تجب فإنه يكره، ويكون من أقسام الماء الطهور. الماء الذي يستعمل في طهارة لم تجب مثل تجديد الوضوء، مثل الغسلة الثانية أو الثالثة، وستأتي معنا إن شاء الله في الماء الطهور. قال: أو في غسل كافر، أي إذا استعمل هذا الماء في غسل كافر. لماذا؟ لأن الكافر حتى وإن استعمل ما يرتفع حدثه ولا يزيل النجاسة عن هذا الكافر، لأن النجاسة عينية. قال: أو تغير بملح مائي، إذا تغير أحد أوصاف الماء الثلاثة، وهو الريح أو الطعم أو اللون، بملح مائي، فهذا طهور مكروه، لأن المتغير به منعقد من الماء. كيف؟ لأن خالط الماء، يبقى هو ماء لكنه يكره استعماله. قال هنا أيضا مسألة: الملح المائي يغير هذا الماء من كونه يباح استعماله إلى كونه طهور مكروه. يفهم من هذا أن الملح المعدني يسلبه الطهورية، لأن الملح المعدني إذا خالط الماء فإنه يغير حقيقته، فبالتالي ينتقل من كونه ماء طهور إلى كونه ماء طاهر، وسيأتي معنا. أو قال: أو بما لا يمازجه، إذا تغير الماء بما لا يمازجه، يعني بما لا يخالطه، ما يخالطه ويغير حقيقته، كتغيره بالعود القماري. هذا العود القماري منسوب إلى موضع في الهند، هذا نوع من أنواع العود. قال: وقطع الكافور والدهن، إذا اختلطت بالماء فإنها لا تمازجه، فيكون ماء طهور لكنه مكروه. قال: ولا يكره ماء زمزم إلا في إزالة الخبث، يعني لو تطهر إنسان بماء زمزم فإنه يباح له ذلك، لأن ماء زمزم ماء طهور. إنما يكره في إزالة الخبث، أي إزالة النجاسة التي طرأت على محل طاهر. لماذا؟ تشريفا لماء زمزم، لحديث أسامة بن زيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دعا بسجل، سجل اللي هو الدلو، دعا بسجل من ماء زمزم فشرب منه وتوضأ، فدل ذلك على أنه يباح الوضوء بماء زمزم. وأشار للنوع الرابع بقوله، أي النوع الرابع من أنواع الماء الطهور، قال: وما لا يكره، أو وماء لا يكره استعماله مطلقا. هذا النوع الرابع من أنواع الماء الطهور الذي لا يكره استعماله مطلقا، كماء البحر والآبار والعيون والأنهار، لحديث أبي سعيد رضي الله عنه قال: قيل يا رسول الله أنا توضأ من بئر بضاعة، وهي بئر يلقى فيها الحيض أجلكم الله ولحوم الكلاب والنتن، فقال صلى الله عليه وسلم:
الماء طهور لا ينجسه شيء. والحديث أخرجه أحمد وأبو داود والترمذي والنسائي. هذا النوع الرابع الذي يباح استعماله مطلقا، وهو ماء البحر والآبار والعيون والأنهار. وأيضا حديث أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم 5 مرات هل يبقى من درنه شيء؟ وهذا الحديث أخرجه البخاري ومسلم. قال والحمام ظاهره حتى ولو كان سخن، لأن الحمام المقصود به حمامة البخار الآن، حتى لو سخن هذا الحمام يعني شيء نجس، فظاهر الكلام أنه لا يكره استعمال هذا الماء، لأن الصحابة رضي الله عنهم دخلوا الحمامات ورخصوا في دخولها. وروي أيضا عن عمر أنه كان يسخن له الماء في قمقم فيغتسل به، وهذا أخرجه الدارقطني. وروي عن ابن عمر أنه كان يغتسل بالماء المسخن أيضا. قال ولا يكره المسخن بالشمس. إذا سخن الماء بالشمس، سواء سخن بإناء في بلاد حارة أو في بلاد باردة، يعني وضع في الشمس في بلاد حارة فسخنتها الشمس، أو في بلاد باردة، فهذا أيضا لا يكره استعماله، لما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال لعائشة رضي الله عنها وعن أبيها وقد سخنت ماء في الشمس، قال لا تفعلي فإنه يورث البرص. هذا الحديث لا يصح. قال والمتغير بطول المكث أو بالريح من نحو ميتة، أي إذا تغير الماء بطول مكثه وهو الماء الآسن الراكد، فأبطأ في هذا المكان ما تحرك الماء يتغير شكله، أو تغير بالريح، أو تغير بمجاورة شيء من القاذورات أجلكم الله كالميتة مثلا، أو تغير بشيء يشق صون الماء عنه، ما تستطيع أن تبعده عن الماء، مثل الطحلب والطحالب معروفة، الرقاع اللي تعلو على الماء، أو ورق شجر مثلا. قال المصنف ورق شجر ما لم يوضع، أي إذا سقطت أوراق الأشجار في الماء. لكن إذا وضع الطحلب عمدا أو أوراق الأشجار عمدا فهذا يكره استعماله. تفضل. أحسن الله إليكم. قال المصنف رحمه الله تعالى: الثاني طاهر يجوز استعماله في غير رفع الحدث وزوال الخبث، وهو ما تغير كثير من لونه أو طعمه أو ريحه بشيء طاهر، فإن زال تغيره بنفسه عاد إلى طهوريته. ومن الطاهر ما كان قليلا واستعمل في رفع حدث، أو انغمست فيه كل يد المسلم المكلف النائم ليلا نوما ينقض الوضوء قبل غسلها 3 بنية وتسمية، وذلك واجب. هذا النوع الثاني من أنواع المياه، وهو الماء الطاهر في نفسه لكنه غير مطهر لغيره. فهذا قال المصنف يجوز استعماله في غير رفع الحدث وزوال الخبث، يعني يجوز استعماله في الشرب والأكل والطبخ وغير ذلك. وهو أي الماء الطاهر ما تغير كثير من لونه أو طعمه أو ريحه، أي إذا تغير شيء من أوصافها 3 لكنه تغير بشيء طاهر، فهذا الماء الطاهر، فيكون طاهرا في نفسه لكنه غير مطهر لغيره ولا يستعمل في الطهارة. قال فإن زال تغيره بنفسه عاد إلى طهوريته، أي إذا عادت إحدى الأوصاف 3 إلى ما كانت عليه قبل ذلك، يعني إحدى الأوصاف التي تغيرت عادت،
فإن هذا يعود ويكون ماء طهورا يجوز استعماله في الطهارة ويجوز استعماله في الأكل والشرب وغيرها. قال: ومن الطاهر ما كان قليلا، أي إذا كان أقل من القلتين، واستعمل في رفع حدث، لأن النبي صلى الله عليه وسلم صب على جابر من وضوئه، والحديث أخرجه البخاري. وأيضا حديث صلح الحديبية قال: وإذا توضأ كادوا يقتتلون على وضوئه. قال هنا: أو انغمست فيه، أي في هذا الماء القليل، كل يد المكلف إذا كان مكلفا قائما من نوم ليل وغمس يده، فإن هذا يسلبه الطهورية ويكون ماء طاهرا إذا وضع يده في هذا الإناء قبل أن يغسلهما 3 بنية وتسمية. وذلك واجب عليه، أي واجب عليه أن يغسل يده إذا قام من النوم 3 بالنية والتسمية. ولماذا قال بنية وتسمية؟ يعني قالوا حتى ولو باتت يده مكتوفة أو في جراب. لماذا قال النية والتسمية؟ قالوا لأن الحكمة من غسل اليد تعبدية، فلما كانت تعبدية اشترط لها النية والتسمية، لقول النبي صلى الله عليه وسلم، والحديث أخرجه مسلم: إذا استيقظ أحدكم من نومه فليغسل يديه قبل أن يدخلهما في الإناء 3، فإن أحدكم لا يدري أين باتت يده. ويفتقر للنية لحديث إنما الأعمال بالنيات، وهذه المسألة كما قلنا تعبدية فلا بد لها من النية إذن. فيتلخص من ذلك أنه يسلب الماء طهوريته إذا انغمست فيه يد المكلف القائم من نوم الليل قبل غسل يده 3 بالنية والتسمية. تفضل يا شيخ. أحسن الله إليكم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الثالث نجس يحرم استعماله إلا لضرورة، ولا يرفع الحدث ولا يزيل الخبث، وهو ما وقعت فيه نجاسة وهو قليل، أو كان كثيرا وتغير بها أحد أوصافه، فإن زال تغيره بنفسه أو بإضافة طهور إليه أو بنزح منه ويبقى بعده كثير طهورا. والكثير قلتان تقريبا، واليسير ما دونهما، وهما 500 رطل بالعراقي، 80 رطلا وسبعان ونصف سبع رطل بالقدسي، ومساحتهما 1 ذراع وربع طولا وعرضا وعمقا. فإذا كان الماء الطهور كثيرا ولم يتغير بالنجاسة فهو طهور ولو مع بقائها فيه، وإن شك في كثرته فهو نجس. وإن اشتبه ما تجوز به الطهارة بما لا تجوز لم يتحرى ويتيمم بلا إراقة. ويلزم من علم بنجاسة شيء إعلام من أراد أن يستعمله. هذا النوع الثالث من أنواع المياه وهو النجس، وهذا النجس يحرم استعماله إلا لضرورة. والمقصود بضرورة يعني لو غص بلقمة وخشي الهلاك وما كان عنده شيء يدفع به هذه الغصة، فإنه يجوز له أن يستعمل هذا الماء النجس، ولا يكون عنده شيء يدفع به هذه الغصة. وهذا الماء النجس لا يرفع الحدث، أي لا يرفع كل ما أوجب الوضوء أو الغسل، ولا يزيل الخبث، أي لا يزيل النجاسة الطارئة على محل طاهر. وهذا قال وهو أي الماء النجس ما وقعت فيه نجاسة وهو قليل. إذا وقعت فيه نجاسة وهو قليل وتغيرت إحدى أوصافه 3 أو لم تتغير فإنه يكون في هذه الحالة نجس. وإن كان كثيرا، والكثير هو ما بلغ القلتان، ووقعت فيه نجاسة
ولم تغير إحدى أوصافه الثلاث وهي الطعم أو اللون أو الريح فإنه يبقى طهورا. فإن غيرت إحدى أوصافها الثلاث فإنه يكون في هذه الحالة نجس، لحديث ابن عمر قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يسأل عن الماء يكون في الفلاح من الأرض وما ينوبه من السباع والدواب، فقال: إذا كان الماء قلتين لم يحمل الخبث. والحديث رواه الخمسة إلا الحاكم. قال في لفظ آخر لابن ماجه وأحمد قال: لم ينجسه شيء، يعني إذا بلغ الماء قلتان لم ينجسه شيء، والقلتان يعني كثير. وأيضا قول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا ولغ الكلب في إناء أحدكم فليغسله 7 مرات، يدل على نجاسة هذا الماء حتى وإن لم يتغير. ما قال النبي إذا تغير، قال فليغسله 7، دل ذلك على أنه إذا كان قليلا وخالطتها النجاسة ووقعت فيه نجاسة وحتى ما غيرته فإنه في هذه الحالة يكون نجس، لا يرفع الحدث ولا يزيل الخبث. فإذا زال هذا الماء الكثير الذي تغيرت إحدى أوصافها الثلاث، زال هذا التغير بنفسه، يعني طال مكثه فزال، عاد إلى ما كان قبل تغير هذه الصفة، أو صب عليه شيء طاهر أو طهور، أو نزح، يعني أخذ منه حتى تغيرت الأوصاف هذه وعادت إلى ما كانت عليه قبل وقوع النجاسة، وبقي بعد هذا النزح كثير، أي بقي قلتان فأكثر، فإنه يصير في هذه الحالة طهور. قال: والكثير قلتان تقريبا، يعني ليست تحديدا لأن يشق تحديدها، قال تقريبا، فيعفى يعني عن النقص اليسير من القلتين، إذا نقصت نقصا يسيرا فإنه يعفى عن هذا النقص. اليسير ما كان دون القلتين بكثير وليس بشيء يسير. والقلتان قال 500 رطل بالعراقي، 80 رطلا وسبعان، ونصف سبع رطل بالقدسي، أي ما وافقه من أي صفة كانت، يعني ليس شرط أن يكون 500 رطل عراقي، يعني كل ما كان يعادل 500 رطل عراقي فيعد قلتان ويكون كثيرا. ومساحتهما أي مساحة ما يسع القلتين من الماء حال كونه مثلا مربع مثل البئر مثلا، قال 1.25 ذراع طولا وعرضا وعمقا، يعني هكذا يكون طوله 1.25 ذراع وعرضه كذلك وعمقه كذلك 1.25 ذراع. إذا كان بهذه الصفة فهذا يعادل القلتين. قال: فإذا كان الماء الطهور كثيرا، إذا كان هذا الماء الطهور كثير ووقعت فيه نجاسة ولم تغير إحدى صفاتها الثلاث فهذا طهور ويباح استعماله، حتى ولو كانت هذه النجاسة لا تزال باقية فيه، يعني وقعت فيه النجاسة وبقيت وقد بلغ هذا الماء قلتين ولم تغير إحدى أوصافها الثلاث فإنه يباح استعماله حتى ولو كانت النجاسة لا تزال موجودة فيه. قال: وإن شك في كثرته، أي إذا شك في كثرة هذا الماء الذي وقعت فيه نجاسة ولم تغير إحدى أوصافها الثلاث فيكون نجس. أيضا لو اشتبه ما تجوز به الطهارة بما لا تجوز به الطهارة فإنه لا يتحرى. أما إذا أراد أن يأكل أو يشرب فإنه يتحرى كما لو اشتبه محرم بمباح.
قال ويتيمم بلا إراقة، أي لا يريق هذا الماء لأنه قد يحتاج إليه لضرورة، ويتيمم ينتقل إلى التيمم، ويكون حكمه كما لو اشتبه محرم بمباح، ويمثلون له أيضا كما لو اشتبهت عليه أخته بأجنبية، فإنه لا يتزوج، يترك هذه ويترك هذه. لكن إذا أمكن تطهير أحد المائين بالآخر، يعني اشتبه عليه ماء طهور بنجس وأمكنه أن يطهرهما، يعني لو صبهم على بعض بلغوا قلتين وأوصافهم ما تغيرت، فإنه في هذه الحالة يصب هذا على هذا، فإذا بلغ قلتين ولم تتغير إحدى أوصافها الثلاث فإنه يباح استعماله، حتى وإن كانت النجاسة لا تزال واقعة فيه. قال ويلزم من علم بنجاسة شيء إعلام من أراد أن يستعمله. إذا علم أن الماء هذا قد وقعت فيه نجاسة فإنه يجب عليه في هذه الحالة أن يخبر كل من أراد أن يستعمل هذا الماء في الطهارة أو الشرب أو غيرهما، لقوله صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة، وهذا من النصيحة لأن قد يستعمل هذا الماء في الصلاة مثلا، فيجب عليه أن ينصح له. تفضل الشيخ. أحسن الله إليكم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب الآنية. يباح اتخاذ كل إناء طاهر واستعماله ولو ثمينا، إلا آنية الذهب والفضة والمموه بهما، وتصح الطهارة بها وبالإناء المغصوب. ويباح إناء ضبب بضبة يسيرة من الفضة لغير زينة. وآنية الكفار وثيابهم طاهرة، ولا ينجس شيء بالشك ما لم تعلم نجاسته. وعظم الميتة وقرنها وظفرها وحافرها وعصبها وجلدها نجس ولا يطهر بالدباغ. والشعر والصوف والريش طاهر إذا كان من ميتة طاهرة في الحياة ولو غير مأكولة كالهر والفأر. ويسن تغطية الآنية وإيكاء الأسقية. انتهى المؤلف من الباب الأول وشرع في الباب الآخر، وهو باب الآنية. والآنية لغة جمع إناء، وهي الأوعية. ويذكر فيه المؤلف أحكام الآنية وثياب الكفار وأجزاء الميتة. وأتى بالآنية بعد الماء لأن الآنية هي الظرف الذي يوضع فيه الماء، فناسب أن يأتي بهذا الظرف ويبين أحكامه الذي يوضع فيه هذا الماء ليتطهر به أو ليستعمل. وهنا يباح، الأصل إباحة كل إناء طاهر واستعماله، حتى ولو كان هذا الإناء ثمينا، مثل أن يكون هذا الإناء من الجواهر أو من الياقوت أو من الزمرد أو من أي شيء ثمين، لأن النبي صلى الله عليه وسلم اغتسل من جفنة وتوضأ من تور من صفر، فيباح استعمال أي إناء إلا آنية الذهب والفضة، أو قال والمموه بهما. لماذا؟ لما ورد في حديث حذيفة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تشربوا في آنية الذهب والفضة ولا تأكلوا في صحافها فإنها لهم في الدنيا ولكم في الآخرة. والحديث أخرجه البخاري ومسلم. يقصد فإنها لهم أي للكفار والمشركين في الدنيا ولكم في الآخرة. وقال صلى الله عليه وسلم: الذي يشرب في آنية الذهب والفضة إنما يجرجر في بطنه نار جهنم. والحديث أخرجه البخاري ومسلم. وقوله المموه، كيفية التمويه أن يذاب الذهب أو الفضة ثم يلقى فيه الإناء من الحديد، يعني يؤخذ الإناء إذا أذيب الذهب والفضة يوضع فيه الإناء حتى
يصبح لونه بلون هذا الذهب. أيضا هنا مسألة، العظم الآدمي جلده أو المغصوب كما مر معنا في الماء، إذا وضع الماء المباح في إناء مغصوب فيحرم استعمال هذا الإناء، لكن الماء مباح. هنا لا يباح استعمال الإناء المغصوب. وكذلك عظم الآدمي وجلده. لماذا؟ احتراما لعظم الآدمي، ولقد كرمنا بني آدم. والطهارة تصح بهما، أي تصح بآنية الذهب والفضة وفيها ومنها وإليها، تصح الطهارة، لكن يحرم استعمال، يعني يأثم لاستعماله هذا الإناء الذي من الذهب والفضة، لكن الطهارة صحيحة، والنجاسة التي أزيلت تزول صحيحة. قال هنا وبالإناء المغصوب كما أشرنا إليه، أي تصح الطهارة أيضا بالإناء المغصوب وبالإناء الذي ثمنه محرم، كما لو سرق مثلا مالا واشترى به إناء فثمن هذا الإناء محرم، أيضا تصح الطهارة بهذا الإناء المغصوب، وتصح الطهارة إذا كان ثمن هذا الإناء محرم. وآنية الذهب والفضة يحرم استعمالها أيا كانت، سواء للشرب أو للزينة أو لأي شيء كانت. ويباح إناء الذهب والفضة إذا كان مضببا ب4 شروط ذكرها المصنف. الأول أشار إليه المصنف بقوله قال بضبة، وقوله ضبة هذا احترز به عما لو وضع الفضة لغير الضبة، يعني مثلا خططها للتزيين أو شيء حتى لو كانت يسيرة لكنها ليست تضبيبا، ففي هذه الحالة لا تكون تضبيب، يعني لا تكون إصلاح، وإنما تكون تزيين، تطعيم بالتزيين. الثاني أشار إليه المصنف بقوله يسيرة، أي يكون تضبيب يعني إصلاح، وتكون هذه يسيرة، واليسير هذا عرفا، يعني ما رآه العرف يسيرا فهو يسير، فإن كانت كثيرة عرفا فهي محرمة. الثالث أشار إليه المصنف بقوله من فضة، فإذا كانت هذه الضبة يسيرة لكنها من الذهب فإنها محرمة. الرابع أشار إليه المصنف بقوله لغير زينة، لما روى أنس بن مالك رضي الله عنه أن قدح النبي صلى الله عليه وسلم انكسر فاتخذ مكان الشعب سلسلة من فضة، والحديث أخرجه البخاري. فتجوز الضبة لحاجة، والحاجة هذه المقصود هنا أن يتعلق بها غرض آخر غير الزينة، يعني مثلا يكون هناك في شعر أو كسر أو شيء، فهذه في الحالة حاجة. أشار هنا إلى آنية الكفار. آنية الكفار كلهم، يعني سواء كان يهود أو نصارى أو مشركون، وثيابهم كذلك، هذه طاهرة حتى ولو كانت ذبائحهم لا تحل، وحتى لو كانت هذه الثياب وليت عوراتهم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم استضافه يهودي بخبز وإهالة سنخة، فأكل النبي صلى الله عليه وسلم من هذا الإناء، والحديث رواه أحمد. وأيضا توضأ النبي عليه الصلاة والسلام من مزادة مشركة، والحديث أخرجه البخاري ومسلم. وتوضأ عمر رضي الله عنه من جرة نصرانية. أيضا من يستحل الميتة والنجاسة، فما يستعملونه من آنيتهم ويضعون فيه النجاسة فهذا نجس، لكن إذا ما علمنا فالأصل طهارتها.
لما روى أبو ثعلبة الخشني قال يا رسول الله إن بأرض قوم أهل كتاب أفنأكل في آنيتهم؟ قال لا تأكلوا فيها إلا ألا تجدوا غيرها فاغسلوها ثم كلوا فيها. هذا الحديث بين أولا أنك إذا احترزت عنها بغيرها فهو أولى. إذا لم تجد فإنه يباح لك في هذه الحالة استعمال هذه الآنية، والحديث هذا أخرجه البخاري ومسلم. ذكر المصنف بعدها قاعدة، قال ولا ينجس شيء بالشك ما لم تعلم نجاسته. يقصد بذلك أنه لا ينجس شيء سواء كان ماء أو ثوب أو آنية، لا ينجس بالشك إذا فارقناه وهو طاهر ثم شككنا بعد ذلك في نجاسته، فالأصل هنا الطهارة، اليقين الطهارة، والشك النجاسة، فنعمل هنا باليقين. قال بدأ يتكلم الآن عن أجزاء الميتة. قال وعظم الميتة وقرنها وظفرها وحافرها وعصبها وجلدها نجس. لماذا؟ لأن هذه الأشياء كلها من أجزاء الميتة، ولقول الله تعالى حرمت عليكم الميتة، أي الميتة كلها، أي جزء من أجزاء الميتة يحرم عليكم. وعن عبد الله بن عكيم قال قرئ علينا كتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم في أرض جهينة وأنا غلام شاب ألا تنتفعوا من الميتة بإهاب ولا عصب. وهذا الحديث رواه أحمد وأبو داود والنسائي. قال ولا يطهر بالدباغ، أي الجلد مطلقا لا يطهر بالدباغ، لكن إذا دبغ فإنه يباح استعمال هذا الجلد بعد أن يدبغ في اليابس للمائع. إذن الآن جلد الميتة الأصل أنه نجس، وكل أجزاء الميتة نجسة، فإذا دبغ فإنه يباح يبقى نجس، لكنه يباح استعماله بشرط أن يكون في اليابس للمائع. أشار هنا المصنف إلى الشعر والصوف والوبر والريش، هذا طاهر ولا ينجس بالموت. لماذا؟ الجلد متصل بالميتة، أما الشعر فإنه ينفصل. فهذه قاعدة، إذا كان هذا الشيء منفصل في حال الحياة فإنه يكون بعد المات طاهر ولا يتنجس بالموت، وإذا كان في حال الحياة لا يمكن فصله عن الميتة فإنه يكون نجسا بعد الموت. وأيضا قول الله تعالى ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. وهذه الآية جاءت في سياق الامتنان، ما جاءت في سياق الضرورة والحاجة، وإنما يمتن الله تبارك وتعالى على عباده. فيظهر من هذا شمول هذه الآية في الحالتين، استعمال هذه الأصواف والأوبار والأشعار في حال الحياة وفي حال الممات. والريش أيضا مقيس على هذه الثلاثة اللي أصواف والأوبار والأشعار، ولأن الريش يمكن أن ينفصل شيء منه عنها في حال الحياة وتبقى، حتى ولو كانت هذه غير مأكولة مثل الهر والفأر. قال هنا وسنة تغطية الآنية، أي من السنة أن تغطى الأواني ولو يعرض عليها عود. الأصل أن تخمر هذه الأواني لما جاء عند مسلم فإن لم يجد إلا أن يعرض على إنائه عودا، والحديث عند مسلم. أيضا يسن الإيكاء
إيكاء الأسقية، والمقصود بالإيكاء أي الربط، أن تربط الأسقية مثل القرب مثلا. السقاء هو الجلد الذي يوضع فيه الماء واللبن، فإنه يوكأ أي يربط. قال وإيكاء الأسقية واللبن. الظاهر هنا أن التغطية والإيكاء سنة مطلقا، سواء كانت في الليل أو النهار، لحديث جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أوكئ سقاءك واذكر اسم الله، وخمر إناءك واذكر اسم الله، ولو أن تعرض عليه عودا. والحديث أخرجه البخاري ومسلم. أحسن الله إليكم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب الاستنجاء وآداب التخلي. الاستنجاء هو إزالة ما خرج من السبيلين بماء طهور أو حجر طاهر مباح منق، فالإنقاء بالحجر ونحوه أن يبقى أثر لا يزيله إلا الماء، ولا يجزئ أقل من 3 مسحات تعم كل مسحة المحل، والإنقاء بالماء عود خشونة المحل كما كان وظنه كاف. وسن الاستنجاء بالحجر ثم بالماء، فإن عكس كره، ويجزئ أحدهما والماء أفضل. ويكره استقبال القبلة واستدبارها في الاستنجاء، ويحرم بروث وعظم وطعام ولو لبهيمة، فإن فعل لم يجزئه بعد ذلك إلا الماء، كما لو تعدى الخارج موضع العادة. ويجب الاستنجاء لكل خارج إلا الطاهر والنجس الذي لم يلوث المحل. انتهى المصنف من الآنية وشرع في باب الاستنجاء وآداب التخلي. قال الاستنجاء هو إزالة ما خرج من السبيلين. هناك الاستنجاء والاستجمار. فالاستنجاء هو إزالة ما خرج من السبيلين بالماء الطهور. قال بالماء الطهور أو حجر، وهو يقصد بذلك الاستجمار، وسيأتي معنا أيضا أحكام الاستجمار. ويكون بالحجر ونحوه مثل الخراق أو المناديل، أو بشروط ستأتي معنا إن شاء الله. قال طاهر، يعني بماء طاهر أو حجر طاهر. منها إذن الشروط التي تشترط للحجارة أو ما يستجمر به: أولا طاهر، فلا يمكن أن يستعمل الشيء النجس. 2 ومنها قال مباح، أي أن يكون الشيء الذي يستجمر به مباحا، فلو كان مغصوبا أو ثمنه محرما فإنه لا يستجمر به. لماذا؟ لأن الاستجمار بالحجر ونحوه رخصة، والرخصة لا تباح بالمعصية. قال منقن، أي من شروط ما يستجمر به الإنقاء، وهذا احتراز عما لم ينقي كالأملس أو الزجاج أو الرخام ونحوها، لما جاء في حديث سلمان قال: نهانا أن نستنجي برجيع أو عظم. وهذا تخصيص يعني بالنهي لها يدل على أنه أراد الحجارة أو ما يقوم مقام الحجارة. أيضا من الشروط أن يكون جامدا ليحصل به الإنقاء، فلا يستجمر بشيء غير جامد مثل الطين مثلا، لأن الطين يتفتت. فالإنقاء بالحجر ونحوه يعني ينظف به النجاسة ويبقى الحجر ما يتفتت ولا يذهب، لكن الطين يتفتت ويذهب. قال ونحوه أن يبقى أثر لا يزيله إلا الماء، فإن بقي ما يزال بغيره لا يكفي، يعني لا يصح الاستجمار في هذه الحالة. ثم الآن بدأ ذكر الآن الشروط لما يستجمر به من الحجارة ونحوها، ثم شرع في ذكر شروط الفعل
قال ولا يجزي أقل من 3 مسحات ولو أنقى. إذن أقل ما يستجمر به أن يكون 3، وهو الشرط الأول لقول سلمان: نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نستنجي باليمين، وأن نستنجي بأقل من 3 أحجار، وأن نستنجي برجيع أو عظم. إذن الشرط الأول أن يكون من شروط الفعل أن يكون الاستجمار بكم؟ ب3 مسحات، يعني ب3 حجارة، أو أن يكون حجر له 3 رؤوس. قال: تعم كل مسحة المحل، أي تعم المكان الخارج منها النجاسة كاملا، كل مسحة تعم المكان كاملا، فلا يمسح مثلا بالحجر الأول مكان وبالحجر الثاني مكان، لا، الحجارة ال3 تعم مكان النجاسة كاملا. الشرط، وهذا هو الشرط الثاني من شروط الفعل. إذن الشرط الأول أن يكون ب3 حجارة، الشرط الثاني أن تعم مسحة كل حجر محل النجاسة كاملا. ذكر هنا الإنقاء، قال: والإنقاء بالماء عود خشونة المحل. يقصد بذلك الإنقاء بالماء أي يحصل نقاء مكان خروج النجاسة، أن يعود خشونة المكان كما كان قبل النجاسة، أي قبل خروج الخارج. وحصول الظن أو غلبة الظن في تطهير المكان كافية، فلا يشترط التحقق، لأن يدخل على الإنسان أحيانا الوسواس من هذا الباب. تجده أحيانا أجلكم الله يدخل دورة المياه ثم يخرج، ثم يدخل ثم يخرج، يبدأ في الوسوسة من هنا، يقول: أنا شكيت أن أجلكم الله عاد البول ونزل، ثم يرجع، فتجده يدخل ويخرج حتى يصاب بالوسواس والمرض من هذا الباب. فحصول غلبة الظن في تطهير المكان وإنقائه كافي. فتلخص الآن أن شروط الاستنجاء 4: الأول كونه بماء، الثاني كون هذا الماء طهورا، الثالث أن يغسل 7 غسلات أو حتى زوال النجاسة، الرابع الإنقاء. قال: وسن الاستنجاء بالحجر، وهو يقصد بذلك قال: وسن الاستنجاء بالحجر ثم بالماء، أي إذا أراد أن يزيل النجاسة يستعمل الحجر ثم يستعمل بعده الماء، لقول عائشة رضي الله عنها: مرن أزواجكن أن يتبعوا الحجارة بالماء من أثر الغائط والبول فإني أستحييهم، وإن النبي صلى الله عليه وسلم كان يفعله. والحديث أخرجه الترمذي والنسائي. ويجزئ أحدهما، استعمال الماء أو استعمال الحجارة أو ما يقوم مقامهما. طبعا الاستنجاء بالماء فقط أو بالحجارة فقط، يستجمر بالحجارة حتى ولو كان الماء موجود، حتى ولو كان الماء موجود تجزئه الحجارة، لحديث أنس قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء فأحمل أنا وغلام نحوي إداوة من ماء وعنزة فيستنجي بالماء. فيجزئ أن يستنجي بالماء لوحده، ويجزئ أن يستنجي بالحجارة لوحدها، ويجزئ أن يستعمل الحجارة ثم يتبعها بالماء، لحديث عائشة أيضا مرفوعا: إذا ذهب أحدكم إلى الغائط فليستطب ب3 أحجار فإنها تجزئ عنه، يعني لو استعمل الحجارة فقط فإنها تجزئ أيضا عن الماء. لكن الماء وحده أفضل
من الحجر لوحده، لحديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: نزلت هذه الآية في أهل قباء فيه رجال يحبون أن يتطهروا، قال: كانوا يستنجون بالماء فنزلت فيهم هذه الآية. ثم قال: شرع المصنف هنا في بيان مسألة، قال: ويكره استقبال القبلة واستدبارها. إذن يكره أن يستقبل القبلة وأن يستدبرها في حال الاستنجاء أو الاستجمار. قال: ويحرم، وسيأتي معنا أيضا بيان هذه المسألة في موضعها بشيء من التفصيل، وإذا كان في البنيان أو إذا كان خارج البنيان استقبالها أو استدبارها سيأتي معنا في حديث أبي أيوب رضي الله عنه. قال: ويحرم الاستجمار بالروث والعظم. لماذا؟ لقوله صلى الله عليه وسلم: لا تستنجوا بالروث ولا العظام فإنها زاد إخوانكم من الجن، والحديث أخرجه مسلم. ويحرم الاستجمار بالطعام ولو كان هذا الطعام ليس للإنسان، حتى ولو كان هذا الطعام لبهيمة، فإن استجمر أي بشيء استجمر بشيء نهى الشرع عنه لحرمته لم يجزئه بعد ذلك إلا أن يستعمل الماء، يعني أن هذا الاستجمار لم يصح، فيجب عليه أن يستعمل الماء في إزالة هذه النجاسة وقطع أثرها. قال: وكما لو تعدى الخارج موضع العادة، أي إذا خرجت النجاسة وتجاوزت موضع الخارج، ففي هذه الحالة لا يجزئه استعمال الحجارة أو الاستجمار، وإنما يجب عليه أن يستعمل الماء ليزيل هذه النجاسة في موضع خارجها وفي الموضع الذي تعدت إليه هذه النجاسة. والاستنجاء واجب لكل خارج من السبيل، يعني يقصد بذلك حتى ولو كان هذا الخارج غير معتاد، لأن الخارج المعتاد معلوم، البول أو الغائط أجلكم الله، لكن لو كان هذا الخارج مثلا قيح أو صديد أو دود فإنه يجب له الاستنجاء، لأنه قد مر بمكان نجس فيجب له الاستنجاء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في المذي، قال: يغسل ذكره ويتوضأ، والمذي يعتبر خارج غير معتاد. وقال صلى الله عليه وسلم: إذا ذهب أحدكم إلى الغائط فليذهب معه ب3 أحجار فإنها تجزئ عنه. لكن الخارج إذا كان طاهرا كالمني أو الريح فإن هذا لا يجب له الاستنجاء. أيضا النجس الخارج إذا كان هذا النجس لم يلوث المحل فهذا لا يستنجى له، مثل الحصى مثلا، فهذا لا يجب أن يستنجى له. أحسن الله إليكم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل: يسن لداخل الخلاء تقديم اليسرى وقول بسم الله أعوذ بالله من الخبث والخبائث، وإذا خرج قدم اليمنى وقال غفرانك الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. ويكره في حال التخلي استقبال الشمس والقمر ومهب الريح والكلام والبول في إناء وشق ونار ورماد، ولا يكره البول قائما. ويحرم استقبال القبلة واستدبارها في الصحراء بلا حائل، ويكفي إرخاء ذيله، وأن يبول أو يتغوط بطريق مسلوك وظل نافع وتحت شجرة عليها ثمر يقصد وبين قبور المسلمين، وأن يلبث فوق حاجته. بدأ المصنف الآن في ذكر هذا الفصل وهو في آداب الخلاء،
أي إذا أراد الخلاء. قال يسن لداخل الخلاء، أي المقصود بالخلاء هو المكان المعد لقضاء الحاجة، أو من يريد قضاء الحاجة في الصحراء، أي إذا قصد مكانا بعيدا لقضاء حاجته فهذا يسمى الخلاء. أول السنن أن يقدم اليسرى، وهذه قاعدة في الشرع، اليمنى يكون لها التكريم واليسرى يكون لها ما سوى ذلك. فإذا أراد أن يدخل مثلا المسجد فإنه يقدم رجلها اليمنى، إذا أراد أن يدخل بيته يقدم اليمنى، وإذا أراد مثلا أن يدخل الخلاء فإنه يقدم اليسرى، وهكذا. هنا ذكر المصنف أول السنن هو تقديم رجلها اليسرى إذا أراد أن يدخل الخلاء، كما قلنا لأن اليسرى تقدم للأذى واليمنى يكون لها التكريم. وأن يقول بسم الله أعوذ بالله من الخبث والخبائث، لحديث علي رضي الله عنه مرفوعا قال ستر ما بين الجن وعورات بني آدم إذا دخل الخلاء أن يقول بسم الله، والحديث أخرجه الترمذي وابن ماجه. وأيضا حديث أنس كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء قال اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. فالخبث بضم الباء هم ذكران الشياطين، وجمع خبيث، والخبائث هو إناثهم جمع خبيثة. ويقول بسم الله لماذا؟ لأن التسمية يبدأ بها للتبرك، والتسمية دائما يبدأ بها في كل عمل يعمله الإنسان كالقراءة، أي عمل يريد أن يعملها الإنسان يبدأ بسم الله تبركا، ولقول النبي صلى الله عليه وسلم كل أمر ذي بال لا يبدأ فيه ببسم الله فهو أبتر، وفي لفظ قال فهو أقطع، وفي لفظ قال فهو أجذم. قال وإذا خرج، أي إذا خرج من الخلاء بعد قضاء حاجته فإنه يقدم رجله اليمنى، لأن الخروج من الخلاء هو موضع تكريم فيشرع التكريم لليمنى. ويقول إذا أراد أن يخرج يقول غفرانك، والمقصود بقوله غفرانك أي أسألك غفرانك، وهي مأخوذ من الغفر وهو الستر، لحديث عائشة رضي الله عنها كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خرج من الخلاء قال غفرانك، والحديث أخرجه البخاري في الأدب المفرد. ويقول الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني، لحديث أنس قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا خرج من الخلاء قال الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني، والحديث أخرجه ابن ماجه. الآن بدأ في بيان المكروهات الخلاء، وهي في جملة آداب الخلاء. فيكره في حال التخلي أن يستقبل الشمس والقمر بلا حائل. لماذا؟ قال أهل العلم لما فيهما من نور الله تبارك وتعالى فيكره. قال ومهب الريح، أيضا يكره أن يتخلى في مهب الريح دون حائل. لماذا؟ خشية أن تعود هذه النجاسة عليه إذا ارتدت عليه هذه النجاسة. أيضا يكره الكلام في الخلاء حتى ولو كان الكلام هذا مشروعا أو في غير الخلاء مندوب إليه، مثل السلام أو رد السلام، لما جاء عن ابن عمر قال مر رجل بالنبي صلى الله عليه وسلم فسلم عليه وهو يبول فلم يرد عليه السلام، ورد السلام واجب لكن لم يرد عليه السلام لأنه كان يقضي حاجته، والحديث أخرجه مسلم. أيضا يكره الكلام عموما
في الأماكن المستقذرة كالخلاء والحمام وما أشبه ذلك. أيضا يكره البول في الإناء بلا حاجة. لماذا؟ لأنه قد يحتاج إلى هذا الإناء فيكره، ولأن في هذا البول في هذا الإناء إتلاف لهذه المنفعة. لكن إذا كانت هناك حاجة فلا يكره عندئذ. أيضا يكره البول في شق. لماذا؟ لحديث قتادة عن عبد الله بن سرجس نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يبال في الجحر. قالوا لقتادة: ما يكره من البول في الجحر؟ يعني لماذا يكره البول في الجحر؟ قال: إنها مساكن الجن. وورد أيضا أن سعد بن عبادة بال في جحر ثم وجد ميتا، قيل أن الشياطين هي التي صرعته. وأيضا قد يخرج إليه من هذا الجحر شيء من الهوام فتؤذيه، فيحرم أو يكره حتى لا يقع في هذا الضرر. أيضا يكره البول في النار. لماذا؟ قال: لأنها تورث السقم. ويكره أيضا البول في الرماد لأنه لا يؤمن من عود النجاسة، لأن الرماد هذا قد يتناثر الذي تصيبها النجاسة. أيضا لا يكره البول قائما حتى ولو كان غير محتاج لذلك، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أتى إلى سباطة قوم فبال قائما، لكن بشرطين. الشرط الأول أن يأمن التلويث، الثاني أن يأمن من ناظر إليه. إذا أمن من عود رشاش البول عليه وهو قائم، الثاني أن يأمن من ناظر، قد يكون وهو قائم يراه أحد، فإذا أمن وتحقق هذين الشرطين فإنه يجوز له البول قائما. هنا ذكر المسألة التي أشرنا إليها قبل قليل، وهي قال: يحرم استقبال القبلة واستدبارها في الصحراء بلا حائل. لماذا؟ لما جاء عن أبي أيوب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أتيتم الغائط فلا تستقبلوا القبلة ولا تستدبروها ولكن شرقوا أو غربوا. قال أبو أيوب: فقدمنا الشام فوجدنا مراحيض قد بنيت قبل الكعبة فكنا ننحرف عنها ونستغفر الله. والحديث أخرجه البخاري ومسلم. ويحرم استقبال القبلة واستدبارها بشرطين: الشرط الأول إذا كان في الصحراء، الثاني أن يكون بلا حائل. فإذا كان هناك حائل فيما بينه وبين القبلة فإنه في هذه الحالة يباح له استقبال القبلة واستدبارها. والمسألة فيها كلام طويل للعلماء، فيها يعني أكثر من 5 أقوال، لكن نحن هنا نبين ما سار عليه المؤلف. يعني هذه طبيعة الدورات العلمية، فك العبارة وبيان المقصود بها وبيان الرأي الذي ذكره المؤلف. قال: ويكفي إرخاء ذيله، أي في الاستتار يجب عليه أن يستتر، ويكفي في هذا الاستتار أن يرخي شيئا من الستر عليه، فيرخي مثلا ذيله يعني طرف ثوبه أو جدار أو حجر أو ولو كان مؤخرة رحل بحيث يستره ما ينظر إليه أحد. وقد جاء عن ابن عمر أنه أناخ بعيره مستقبل القبلة وجلس يبول، وعمر هو راوي الحديث في الصحيحين قال: رقيت يوما على بيت حفصة، وحفصة تكون أخت ابن عمر زوج النبي صلى الله عليه وسلم، فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم جالسا يبول مستقبلا الشام مستدبرا الكعبة. فقال أهل العلم جمعا بين هذا الحديث وحديث أبي أيوب، قالوا: إذا كان ذلك في البنيان
ويحول دونه ودون القبلة حائل. قال: وأن يبول أو يتغوط بطريق مسلوك. يحرم أن يبول أو يتغوط في طريق يسلكه الناس، لما جاء في حديث معاذ رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا الملاعن الثلاث: البراز في الموارد، وقارعة الطريق، والظل النافع. والحديث رواه أبو داود وابن ماجه والحاكم والبيهقي. أيضا قال أن يبول أو يتغوط بطريق مسلوك. الثاني أيضا يحرم أن يبول أو يتغوط بظل نافع، يعني مكان ينتفع به الناس. لماذا؟ لأن في ذلك أذية للناس، والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. أيضا يحرم تحت شجرة عليها ثمر يقصدها الناس، إذا كان هذا الثمر مأكول أو كان هذا الثمر ليس مأكولا، وإنما كانت هذه الشجرة لها ظل ينتفع به الناس، لأن البول تحتها جلكم الله شيء تعافه النفس. أيضا يحرم أن يبول أو يتغوط بين قبور المسلمين أو على قبور المسلمين، لحديث عقبة ابن عامر مرفوعا قال: ولا أبالي أوسط القبر قضيت حاجتي أو وسط السوق. وهذا الحديث رواه ابن ماجه في الجنائز. أيضا يحرم أن يلبث في الخلاء فوق حاجته إذا قضى حاجته، لأن في ذلك ضرر. الأمر الثاني لما رواه ابن عمر مرفوعا قال: إياكم والتعري فإن معكم من لا يفارقكم إلا عند الغائط، وحين يفضي الرجل إلى أهله فاستحيوهم وأكرموهم. ولا فرق إذا أراد أن يقضي حاجته أن يستتر بين أن يكون في ظلمة أو في مكان مبني، يعني ما يكون في الصحراء أو في فلاة، أن يستتر، لأن كما جاء في هذا الحديث: فإن معكم من لا يفارقكم فاستحيوهم وأكرموهم. أحسن الله إليكم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب السواك. يسن بعود رطب لا يتفتت، وهو مسنون مطلقا إلا بعد الزوال للصائم فيكره، ويسن له قبله بعود يابس ويباح برطب. ولم يصب السنة من استاك بغير عود، ويتأكد عند وضوء وصلاة وقراءة وانتباه من نوم وتغير رائحة فم، وكذا عند دخول مسجد ومنزل وإطالة سكوت وصفرة أسنان. ولا بأس أن يتسوك بالعود الواحد 2 فصاعدا. شرع المصنف هنا في باب السواك، وذكر السواك هنا لأن السواك نوع طهارة، وورد أيضا في السنن أنه يستاك عند الصلاة، من المواضع التي يشرع فيها السواك عند الصلاة وعند الوضوء، فناسب أن يأتي بالسواك وأحكامه. والسواك والمسواك هو اسم للعود الذي يستاك به، وأيضا يطلق على الفعل، وهو تمرير السواك على الأسنان واللسان. السواك السنة فيه أن يكون بعود، وأن يكون هذا العود لين رطب ينقي الفم ولا يجرح ولا يتفتت في الفم، لما جاء عند الإمام أحمد والطيالسي قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يستاك بعود أراك. ويفهم من ذلك أنه يكره أن يكون بشيء
يابس أو بشيء يجرح أو بشيء يتفتت، لأن اليابس لا يحصل به النظافة، والذي يجرح هذا مؤذي وفيه ضرر، والذي يتفتت في الفم أيضا لا يتحقق منه المقصود. وهو أي السواك مسنون مطلقا، أي الأصل في السواك أنه يسن مطلقا في كل حال، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: السواك مطهرة للفم مرضاة للرب، والحديث أخرجه أحمد والشافعي والنسائي والبيهقي. إذن يسن السواك في كل الأحوال، إلا هذا الموضع الذي ذكره المصنف، قال: إلا بعد الزوال للصائم، وسواء كان بشيء رطب أو يابس فإنه يكره. لماذا؟ قالوا: لما ورد عن علي مرفوعا: إذا صمتم فاستاكوا بالغداة ولا تستاكوا بالعشي، أي بعد الزوال. هذا واحد. الأمر الثاني أن خلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك، وكلما تأخر الوقت كلما زاد هذا الخلوف، وهذا فيه فضل. فإذا استاك الإنسان في هذا الوقت فإنه يزيل هذه الفضيلة وهذه المنزلة له. ويسن السواك للصائم قبله، أي قبل الزوال، وأن يكون بعود يابس. ويباح السواك للصائم قبله، السنة أن يكون بعود يابس قبل الزوال، وقبله أيضا يباح أن يكون بعود الرطب. إذن السنة أن يكون بعود يابس، لكن لو استاك بعود الرطب فإنه يباح له ذلك، لقول عامر بن ربيعة: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لا أحصي يتسوك وهو صائم، أخرجه أبو داود والترمذي. أيضا قال المصنف: ولم يصب السنة من استاك بغير عود. إذن السنة أن يستاك بعود، وأن يكون هذا العود من الأراك. لكن لو استاك بشيء غير عود، يعني مثلا استاك بأصبعه أو بظفره أو مثلا بقماش أو بمنديل أو أي شيء غير السواك، فهذا لم يصب السنة، لحديث أنس مرفوعا: يجزئ من السواك الأصابع، أي يجزئه أن يستاك بشيء غير السواك، لكن السنة أن يستاك بالعود. السواك يتأكد في 10 مواضع ذكرها المصنف. أشار إلى الأول بقوله: عند الوضوء، لحديث أبي هريرة رضي الله عنه: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك مع كل وضوء، والحديث أخرجه البخاري ومسلم. وأشار إلى الثاني بقوله: الصلاة، لقوله صلى الله عليه وسلم: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. ثم أشار للموضع الثالث بقوله: قراءة القرآن. لماذا؟ تطييبا للفم، لأنك إذا قرأت القرآن جاء في الأثر أن الملك يضع فمه تلقاء فم القارئ، فحتى لا يؤذي الملائكة بذلك فيطهر فمه. ثم أشار للموضع الرابع بقوله: وانتباه من نوم، سواء كان هذا النوم في الليل أو كان في النهار. لماذا؟ لأن النوم مظنة تغير رائحة الفم. هذا واحد. الأمر الثاني لما جاء عن حذيفة: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل يشوص فاه بالسواك. ثم أشار للموضع الخامس بقوله: وتغير رائحة فم، سواء كانت تغيرت رائحة الفم بالأكل أو بالبخر أو بشيء غير ذلك، لأن السواك شرع
لإزالة ما يعلق بالفم ولتطييب رائحة الفم، فيتأكد عند تغير رائحة الفم استعمال السواك. أشار للموضع السادس قال: وكذا عند دخول مسجد، لأن في ذلك تكريم وتطهير، فأنت مقبل على العبادة فتتهيأ لهذه العبادة بتطهير فمك أيضا. ثم أشار للموضع السابع قال: ومنزل، لقول عائشة رضي الله عنها وعن أبيها: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل بيته يبتدئ بالسواك، والحديث أخرجه مسلم. ثم أشار للموضع الثامن بقوله: وإطالة السكوت، لأنه إذا أطال السكوت فإنه يطبق فمه، فإذا أطبق فمه فذلك مظنة تغير رائحة الفم، والسواك شرع لتطييب الفم وتطهيره، فإذا تغيرت رائحته تأكد عند ذلك استعمال السواك. ثم أشار للتاسع قال: وصفرة أسنان. لماذا؟ لأن السواك مشروع للتنظيف والتطييب والتطهير، فإذا علق بالأسنان ما يلوثها فإنه يشرع عند ذلك أن ينظفها وأن يطهرها. أشار، لم يذكر المصنف الموضع العاشر، لكن أشار إليه بعض الفقهاء، وهو عند خلو المعدة من الطعام. إذا خلت المعدة من الطعام فإن ذلك مظنة خروج البخر من المعدة، فإذا خرج تغيرت رائحة الفم، والسواك مشروع للتطيب والتطهير، فيشرع عند ذلك استعمال السواك. قال: ولا بأس أن يتسوك بالعود الواحد 2 فصاعدا، لحديث عائشة رضي الله عنها وعن أبيها قالت في مرض موت النبي عليه الصلاة والسلام حين دخل عبد الرحمن بن أبي بكر، قالت: فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم ينظر إلى السواك فأبده بصره، يعني أطال نظره إليه، فعلمت أنه يحب، فقلت: آخذه لك؟ فأشار برأسه: نعم. فأخذته فقضمته فلينته فدفعته إليه فاستاك به، فاستعمله عبد الرحمن بن أبي بكر وقضمته له عائشة، واستعمله بعد ذلك النبي عليه الصلاة والسلام، والحديث في الصحيحين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.